دوس. بسم الله. والسلام عليكم. طبعا يوم البنية جابت لي هذا الملوي، بنية معميلتي ما تدري بيه طبعا. فشوفوا شباب، طبعا اماراتي، صنع اماراتي، ملوي اماراتي. هذا الشغل كله اماراتي طبعا. جابت لي ما تدري بيه، فانا فحصته. فتحت تك من عنده، تك واحد. باوع شو محشيه. كله سيم. اول واحد فتحته هيك. كله اسمه صنع اماراتي طبعا. العين. وهذا الاخ راح افتحه قدامكم، ما ابي شيء يشوفه، لا مفتوح ولا هاي. هذا صنع اماراتي، الله يشرم، الاماراتي. بقى اخوان شو المحشى والمحشى؟ سيم. الله ينتقم من عندهم، الله ينتقم من عندهم. شنو ذيب الناس؟ اخوان انتم التجار، ما الله الله بينا تجار معودين. ها كلها سيم بابا، كلها سيم. شنو ذنب البنية خطيه؟ ها سيم، كلها محشى سيم. ها واحد واحد. هذا الاخ. ها شوف، الله ينتقم عليكم والله، الله ينتقم عليكم. الله بعد شو يسوي بينا؟ البنية اعطيك وتلطم مثل البنية. امارات الصنع. اخوان انتبهوا رجاء، انتبهوا. اخواننا التجار، انتم الله الله. شنو ذا السلعة هذا؟ سيم. بست مثاقيل وزن سيم، ست مثاقيل، الله يقبل مليون دينار.